اذا جاوكم ضياف وما خرج لكمش الكيك كي من هاك، كاع ما تبقاش تحطوه لهم وتقولوا درنا كيك. اجمل cake au chocolat ممكن تذوقوه في حياتكم، خفيف كالريشه ويبان مشرب. وعلى بالي بزاف من يجيهم ضياف يجيه الحال الكيك وما يخرج لهمش طالع. روحوا نعطيكم كاع الاسرار. هنايا نجيبوا 4 حبات تاع بيض يكونوا بدرجة حرارة المطبخ. نجيب هنايا غادي نديره ب flan تاع الشوكولا، فلانو هذا تاع رابحه فيه ذوق شباب تاع الكاكاو. دار لي نص كاس، زدت كملت هذاك الكاس بالسكر الابيض، يعني الذوق تاع السكر يبقى على حسب شو ما راكم باغيين. درت قرصة تاع الملح، كيس فانيليا رابحه، خلطتهم مليح بال batteur ونزيد عليهم كاس تاع الزيت. خلطوا كلش مع كاس تاع الحليب. هنايا في هذه المرحلة نزيدوا قوطي ياوورت اختياري، ولو كان ديروه يعطيكم خفه شابه. زدت 2 مغارف كاكاو وزوج كيسان فرينه، هذوك الكيسان تاع ام وليد ولا نزيدوهم بالتدريج، مع 2 اكياس خميره كيميائية رابحه. نزيدو مغرف خل ونخلطو. نروحو دروك لل moule تاعنا. انا غادي ندير لها الزيت وندير لها كاكاو، ما نبغيش ندير لها الفرينة باش ما يخرجليش ابيض. زدت له مكسرات اختياريين كيما راكم باغيين، درت من التحت وزدت من الفوق. الطياب تاعه انا نحمي الكوشة من قبل واحد النص ساعة، وال moule ندخله لل congélateur واحد 10 دقائق، من موراها ندخله للكوشه، ما نحلش عليه حتى تفوت 45 دقيقه. تتلمسوه بالعود، الا شفتوه طاب تشعلوا عليه غير شوية من الفوق وبصحتكم.